قلبين المنامات بك سديت قدمت نبي ربي عليه الصلاة والسلام قلبين المنامة بك سديت قدمت تكفن قلبي سليمة إلا من أتى الله بقلب سليم كرب جل سبحانه وتعالى قوياك يا مال لجتر قلبي كل نظيفة كدمة تكون كم كعزدي نمتين كمني كشهران كمني ككبين نماتي فولي قد اندمني ككومين كمني كهامين كمني كممين كمني قلبي سليمة تدوغن قرطو سير ريسي قلبي لما فا قلبي دوتو دجن قلبي دوتو ربي سبحانه وتعالى جرى دعاء جرى باسل يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي كان باسل كان كيسا مو قلبي دوتو نفت غير أحياء كرب جلون قلبي سدفا قلبي دكبستو قلبي مريضة جتال تدكبست فيودا ديت تنقا سلا نقا تجدو جرتو سن تفتنا ربين إسي كايسون جرتو دوتو كربين جلين سن إسي سنسريتشون برباتي سادة تاكسي سر ربين وراها قبول تدكبست ربين وها فجيسون فلذلك نبي ربي عليه الصلاة والسلام قدوا كينا يجا جني نوتي إسان فكاتشو قبنا غافا إسان فكان نمني نلالي نتلفا نمني أدب بيتا نمني دعوة كينا نقفتا نمني نوجين جراتا نمني نموم إسا قوتي ديما غافا مسكينة لفجرو كان إراء الرراني غافا كرسي الرقبون إن شاء الله قنا أتشتي ديبي وفديم كهر سبب كرسي كان توقو تشيسا فوتو وناتي منتسني استيكارا قبانتي منتسني وارديا شندوبان كاياني أتشبودا ايدو سديتي تيغوداني كوداني تيغوداني كرر فين غافا كرسين كنا سر رادي ميمو نغاو من ابن غراچا ولين دونو تاي وفي فو سري مت ديني نتشبودا كنافو اخلاق نبرباتي سادا رحمن نبرباتي سادا امانه برباتي سادا اوغادوبچون برباتي سادا نمد اوغادوبتتو نمد أقرد أبتته نسري أرقته ربي سبحانه وتعالى عدلي دلقو كيستي ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى حل نموت تيمتي قد أقرق السلاب حقدت أقرق السلاب يرجال حقدت السلاب حقد أبنان حق أنجرات نموني فريدون فاق بنجرات شمالا وانكيتي ميتي نموني كرشي بربادن جراچو من وانكيتي ميتي نموني بكمتي بربادن جراچو من وانكيتي ميتي آتي كسر برباچسو أليس الله بكاف عبده أخي الكريم ربي سبحانه وتعالى رجولا بكافور التوابي بر رجال والرجلين كان وليس الذكر كالأنثى جنون كنامتي وقا دبرتي إيرتو كوميتي سوني biological difference يرتاو دبرتي تاو كسنسالها سانجر رجولان إيرمان إيرا جل ربي إيرما والرجل انتجر من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا يا ربي سبحانه وتعالى ان نيام ميطافتو سووችን ማለት ነው ጉልበትም አቅምም አቅልም ዕውቀትም ሁሉንም የተቸሩጀች አበር هندك ربين كنف ور ربين سبحانه وتعالى وندوش ناتشو يلنجتا الرجال الرجولة ور ربي وادا سينرا والفت ما يلوج ربي سبحانه وتعالى ودا غرا ودا كن ودا هلا ودا فيت ودا لا ودا تاج ور دوغاسن جتا ربين سبحانه وتعالى رغبه مؤمن توتك يسجل ربي المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير لا تبرد أبر مؤمنهما لكن مؤمنك نكيسة وندوتش على جل ربي مؤمنك نكيسة أنكروتش على جل ربي سبحانه وتعالى ضعيف من دالة دكما مؤمن مالة أنكر مؤمن الله لا الله سبحانه وتعالى ور واد ربي سين جتال من المؤمنين رجال صدقوا جل ربي سبحانه وتعالى إن دقوم سنجل بر وان ربي وادا سنن سنجد أبنجل
harka ol fuudhee ashhadu billaa kursii kanarra taa'ee akkana dalaguudhaaf achi booda'oo harki keetuu ragaa sitti ba'a. Waadaa seentee dhufte jechuudha. Min almu'miniina rijaalun sadaquu rabbi bar amaanaa sitti kenne sidqii jechaan isa kan إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إن باتين افتبر قرآن أمانة أمني كن أمانة كرسين كن أمانة حاسوفني كن أمانة جريني كن أمانة كبيرني كن أمانة ولا تيجي التاجر تريتشان إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها سانتمي لك إفتش اللامتي وان وادا سنتي تتابو وليد من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه توك ربي سبحانه وتعالى فيه رجال يحبون أن يتطهروا يعني ربي سبحانه وتعالى وروا في كل سراسون ميانسا تايدي نيت ميادر منون لبسون بتشادلن سراونم وسطونم لايونم قباسا كيسا يسا وروا في كل وروا نظافاو في إيقاتو جتشار وروا وقوم سيدة ديمو لله ربي في جتة إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين جل أجرى ربي سبحانه وتعالى رجال يحبون أن يتطهروا ربي موجر سنجالة ربي سبحانه وتعالى أفتى ساني الرجال كبير أفتى مكانا يبر ربي سبحانه وتعالى إن الله ينظر ربي إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبدي بر أفتى مكان ربي سرت لا وانسي كن ربي سرت لا لو بربار الربك أقليته بكم ستة ناتك دوغاتك وانسي كن فعما بنعمة ربك فحدث يرون دقددو مهم سين جن ربي وانسي كنهما لا للفخر التنبونو في ميت التن افهموا ميت التنجال ما ارجسيسو في ميت أفتى ربي سر عاليهم ثياب سندس ربي سبحانه وتعالى الزم تقوى كله الزم تقاقته الزم أمربه أتشت اللي أفتى بريدان سيجد ربي سبحانه وتعالى ولحم طير مما يشتحون وحور عين جل ربي عنده نجار كل لك هذا لازم